هذه خبيصة، هذه الخبيصة بتتكون من مية عنب ومن جوز ومن لوز ومن قريش ومن سمسم ومن ينسون وسميد. بنعمل هذه، هاي الناس باكلوها هيك، وفي ناس بنمدها على بلاستيك. عملها بنجيب العنب وبنغسل العنب وبنفغصه وبنصفي المي تبعه وبنجيبه وبنشتغل فيه. هاي استوت الخبيصة. تاخذ وقت ساعتين على النار. بنبيعه، الخبيصة مش للبيع، بنسوي الملبن للبيع. ولا شيء، الخبيصة هذه بتتاكل هيك الخضرة، الملبن بتاكل لما ينشف. لا.